السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم مشاهدينا في فيديو جديد. اجيو نشوفوا هاد الآلة هادي بوكلان، وكيديروا ليها واحد اللعيبة من بالسلسلة، وكيبقاو يضربوا بها هاد الحجر كيهرسوه. شوفوا معايا هانتوما، ما كاين اخبط وهرس. شوفوا الطريقة باش كيهرسوا هاد، باش يطلقوا هاد الماء. شوفوا معنا، ما كاين هرس، هذا كيستعملوا البوكلان. البوكلان كيديروا ليه داك الراس، هذا الراس اللي كتشوفوا، شفتوا باش كيهرس هذاك الحجر، كيضرب داك الحجر يهرسو. شوفوا معنا طريقة، ما عرفتش واش هاد الطريقة صحيحة ولا لا. شوفوا معايا، ما كاين اخبط. لاحظوا لما تيهرس هاد سميتو، لما تيهرس الحجر هذا كيدير سميتو، يحاول انه يبدل داك الراس ديال البوكلان. انتم شفتوا هو غادي يحيد داك الراس، حيد داك الراس كامل وغيركب راس جديد لداك البوكلان، غيركب لي داك الراس الاخر ديال البوكلان باش يحيد داك الحجر، باش يطلق هذاك الماء يهبط، يعني يسرح هاد البلاصة هادي. ما عرفتش كيسقيو بها، ما عرفتش كيديروا بهاد الماء. المهم تحيد ديك اللعيبة. شوف هو جاب عاوتاني داك الراس، دير بحال المخطف باش يجر داك الحجر يحيدو. شوفوا من هذا المنبر كنوجهوا تحية للحريفيه، الناس السائقين ديال الالات الثقيلة. الناس السائقين ديال الالات الثقيلة. شوفوا معايا محل لهذا الماء هذا يدوز، غادي عاوتاني يمشي يحيد داك الراس البوكلان ويركب ليه داك الراس تيقولوا ليه الكودي، قال سميتو الكودي. هو جا خونا هذا كيعطيه، باش كيعطيه التعليمات ولا كيشوف الماء واش دايز ولا ما عرفت. المهم الاخوان، هذا الفيديو هذا غير عجبني وقلت نشاركو معكم. انت مازال ما حيدش داك المخطف، باقي تيفك في دوك الحجرات. انتم شفتوا باغي يهز دوك الحجرات، ولكن ما قدرش يهزهم بهذاك الكودي اللي داير بحال المنجل. حتى اللي غادي يمشي يجيب واقيلا سميتو، يجيب داك، يركب ليه داك الكودي. شفتوه، هو ركب داك الكودي باش كيشارجيو الكاميونات. صراحة هذا اللي غيخدم ليه باش يهز هادشي هذا. هانتوما تشوفوا دائما صحاب المهنة. شوفوا معنا صحاب المهنة يقولوا لنا واش هاد الطريقة صحيحة أو لا. كما كتشوفوا واش هاد خونا هذا حريفي أو لا. كنحييو السائقين ديال هاد الآلات الثقيلة اللي بصراحة دائما تيكونوا كيعرضوا نفسهم للخطر باش يخدموا او يصوروا لقمة العيش. وتحية من هذا المنبر للمتابعين الكرام، ورمضان كريم لكم جميعا، باش ما تمنيتو ان شاء الله بالصحة والسلامة وطول العمر ان شاء الله. تحياتي لكم جميعا، كنتمنى لكم التوفيق. هانتوما كيشطب دابا هذاك سميتو باش يدوز الماء، الماء كيدوز من واحد البلاصة وقال لك باش يفرق عاوتاني كيسقيو به بهذا الماء هذا. ولكن دابا هرس هذيك اللعيبة، وملي يبغي يسدو ما عرفتش باش غيسدو صراحة. المهم على العموم خلونا في التعليقات الاخوان، واش هذه الطريقة صحيحه او لا، واش هاد السائق ديال هاد الرافعه استعمل الطريقة الصحيحة. مازال كيشطب، تحيد الاحجار وتحيد متو باش ينقي ديك البلاصة. انتم شفتوا تستعمل استعمال هاد الاله هادي باش يشطب هاد الواد هذا، ما عرفت شنو هذا، يخلي الماء يدوز. تحياتنا لكم الاخوان، خلينا لكم الراحة وخلونا التعليقات ديالكم. السلام عليكم.